اكثر ناس عاملوا اليهود بانسانيه المسلمين العرب، وتحديدا الفلسطينيين. شوفوا هذه باخرات بال 43 اجت قادمة من اوروبا، دا تشكي ودا تتوسل بالفلسطينيين انه ياخذوهم كلاجئين. شوفوا، وبنفس الوقت اوروبا كانت تتعامل اليهود بهذا الشكل. شوفوا هذا يهودي، اول شيء اكو بايده علامة تفرق عن العامة الناس انه هذا يهودي. ثاني شيء قال له: انت فتت من يمنا، ليش ما رفعت القبعة مالتك وسلمت علينا؟ ضربه. هذه معاملة الاوروبيين او اوروبا بشكل عام، وتحديدا المانيا لليهود. شوفوا بيده النجمة انه هو يهودي، حتى الرصيف يقول انت ممنوع تمشي عليه، انزل على الشارع. انزل على الشارع. كانوا يستحقروهم ويعاملوهم معاملة الحشرات. okay، جو لاجئين للاراضي الفلسطينية، وهسه شوفوا ايش يسوون. شوفوا الجيش الالماني او جنود الالمان دخلوا على بيت يهود، كلهم قاموا على حيلهم، هذا ما قام على حيله لانه مريض، رجال كبير بالعمر. قالوا له تصرفوا وياه. شوف شلون راح يتصرفون ويا اليهودي. ذبوه من فوق. ليش؟ لانه ما قام على حيله واحترم الجندي الالماني.